بالأحداث التي وقعت في الرباط في المباراة اللي وقعت بين المغرب الفاسي والجيش الملكي. هذا إنذار. المغرب الفاسي، نعم، المغرب الفاسي والجيش الملكي، هذا إنذار. على كل حال هاد جوج ديال الفرق بالنسبة لنا في بلادنا فرق كبيرة. دابا الناس ديال فاس والرباط كيهضروا لا، هذه جوج ديال الفراقي بجوج بهم فراقي كبار، ولكن الأحداث التي وقعت هي إنذار يجب أن ننتبه إليه. هي تشير على أشياء يجب معالجتها. لا يتعلق الأمر فقط ببعض الجماهير الغاضبة من نتيجة المقابلة، لا، هذه الظاهرة عندها أبعاد أخرى يجب معالجتها من جذورها. صحيح مخالفة القانون تستوجب الزجر، ما يمكنش نقول العكس ديال ذلك، ولكن الأمر يتجاوز تطبيق القانون إلى معالجة هذه الظاهرة اللي هي ظاهرة اجتماعية عندها ارتباطات أعقد من أن تلخص في اعتقال بعض الأطفال وبعض الشباب ومحاكمتهم. على كل حال ومحاكمته لا بد أن ننتبه إلى هذا الكرة تدير الصداع. الجمهور. وما تنسوش تابوناو معنا فلاشين وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.